انا فرحانة بزاف، عجبوني المنتخب ديالنا، وكنتمنى المرة الجاية يكونوا احسن ويتقدموا عاوتاني. لا بصراحه. لا صراحه. زوينة ما شاء الله عليه، اليوم كانوا في المستوى. كانوا في المستوى دائما، بغيتهم يكونوا في المستوى بحال هكا. السلام عليكم، مبروك علينا التأهل، وكنتمنوا ان شاء الله الكاس بقى عندنا هنايا وديما مغرب. ماتش واعر ديما مغرب، ماتش واعر، ان شاء الله نربحوا finale وغنديو الكاس ان شاء الله، وديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب. بالنسبة للمنتخب ديال اليوم، غير لنا الصورة ديال الشيء اللي فات على الماتشات اللي فاتوا، هذه نقطه. وان شاء الله الماتشات الجايين غنشوفوا منتخب اخر. لاحظنا في هذا المنتخب، في هذا الماتش هذا، واحد الانسجام، وهادشي اللي غير لنا النتيجه. شحال هذيك كنا كنربحوا بواحد، تعادلنا مع مالي ب1-1، اليوم ضربنا الكاميرون ب2-0، وان شاء الله الماتش الجاي غنلعبوا ان شاء الله، هذا فهمتي نقدر نسميتو هذا، غنلعبوه ان شاء الله مع نيجيريا وغنربحوا ب1-0 ان شاء الله. نيجيريا، ما نلعبوش مع الجزائر. المقابلة كانت اليوم مزيانه، كانت رجوليه، ونتمناو من الله الكاس يبقى هنايا، وديما ديما مغرب. قوموا بالواجب ديالكم وتحيا المغرب، عاش الملك. احنا فرحانين، ربحات المغرب مع العشرين، مبروك علينا وديما مغرب. تحية لابراهيم، ان شاء الله غنديو ال finale. الي سي ابراهيم. ماتش داز زوين، الحمد لله تاهلنا ان شاء الله. الناس كدا اللاعب اللي لعب به اليوم تبارك الله زوين. تحياتي لكم وديما مغرب. عجبونا اليوم المغاربة ياكا، وانا غدا غنشجع الجزائر، وبغينا الجزائر تربح باش نطيحوا ضدها. مبروك علينا اخويا، وتحياتي لجميع المغاربه، وتحياتي وديما مغرب. تشكر مجهودات اللاعبين على داكشي اللي داروا، وتقاتلوا على ال drapeau المغرب، وان شاء الله نتلاقاو في demi-finale مع الجزائر، ويكون demi-finale زوين ونربحوا ان شاء الله، والكاس يكون ديالنا، والكاس ان شاء الله يبقى في المغرب، وديما عسكر حتى للقبر. واخا ما كسبش الحريمات يكون في هاد la Coupe d'Afrique، ولكن واخا ما كاينش فهمتي المنتخب خاصنا نديو هاد la Coupe d'Afrique.